السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل متابعيني المنورين من كل مكان. وحشتوني من آخر فيديو عملناه مع بعض. إن شاء الله فيديو جديد بيوم جديد بإذن الله، ربنا يرزقنا خيرها ويكفينا شرها. تعالوا بقى ما أقول لكم، أنا داخلة تحدي مع ولادي. قالوا لي كده إيه البانيه دوت أو صدر الفرخة ديت، إحنا عايزينك تعملي منها كذا وجبة وإيه، ويكون طعمه جميل وحاجة جديدة ويكون حاجة مميزة، ونشوف هم هيدوني في آخر اليوم كام من 10. المهم أنا دخلت معاهم التحدي، حبيت فرحت قلت خلاص، بما اني النص فرخه ديت، نص كيلو البانيه دوت او صدر الفرخه دوت موجود، فلازم نعمل حاجه فعلا بيرفكت وتكون حاجه مميزه وطعمها خرافه. فتعالوا مع بعض نشوف. انا كنت بصراحه محتاره، قلت ايه، اعمله دونر، طالع ترند الفتره ديت دونر الكباب وكده، بس انا اعملها بالبانيه. فجيت قلت لا، انا عايزه اعمل حاجه مميزه جدا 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 جدا، وحاجه فعلا اعمل منها كذا صنف وتعجبهم فعلا، وفعلا ايه ينبهروا منها. فجيت كده زي ما انتم شايفين، قطعت مكعبات. هو طبعا ايه، مجمد بنسبه 50% صدر الفرخه، ماشي. وجبت كده زي ما انتم شايفين 4 بصلات حلوين. معذرة يا بنات. وقطعتهم زي ما انتم شايفين كده، وجبت قطعة من الدين حلوة كده، قطعتها زي ما انتم شايفين، وبدأت ان انا اجهز حاجتي واجهز التوابل بتاعتي. التوابل حطيت مرقتين دجاج، وحطيت قرفة وزنجبيل وفلفل وكمون، واللهم صل على حضرة النبي، وزعتر وتوم. بص، كل اللي عندك موجود حطيه، ما تبخليش على نفسك، ماشي. وفي نفس الوقت برضك لو مش موجودين عندك عادي، لو استكفيتي على الملح والفلفل والكمون وبس. تمام. بس احنا هنا ايه، بنحاول ان احنا نطعم الحاجة بزيادة، او بمعنى اصح نعمل كده فيها حاجات كده ايه، تبهرنا، تدينا نتيجة في الاخر تحفة. اه، حطيت 5 معالق من النشا، ولكن هحط تاني 5 معالق نشا كمان. تمام. بس انا اللي انا حطاه اللي هي المعلقه بتاعت الشاي. يعني انت لما تيجي هتحطي معلقه الاكل اللي هي بتاعت الرز اللي بناكل بيها، هتحطي 5 معالق نشا. تمام. ولكن لو حطيتي بمعلقه صغيره هيبقى 10 معالق. حطيت برضو شطه لاني بحب الشطه، وحطيت كزبره، وحطيت القرفه والزنجبيل. وزي ما قلت لكم كده، التوابل اللي موجوده ايه عندي ما بخلتش ايه عليها، يعني بمعنى اصح. بدات كده اجهز حاجتي، وبدات ان انا بقى اجيب الكبه بتاعتي علشان خاطر نجهز ونشوف هنعمل ايه. هنا بقى الزعتر حبيت ان انا افركه. كنت عايزه احط روزماري، بس الروزماري مش لسه عطحان والكلام ده وكده، فقلت لا. هنا بقى بدأت كده زي ما انتم شايفين. هنا بقى بصوا يا بنات، كوباية برغل. انا كنت غسلاه وسايباه منقوع، تمام، بتاع ساعتين كده. كنت عقبال قلت ايه اغسله، وبدأت بيه يعني وكده، قلت عقبال ما انضف الشقة بتاعتي والكلام ده وكده وبرجع لها تاني. صفيته تصفية كويسة جدا. ركزوا بقى في الكلام اللي احنا هنقوله دوت. لازم نصفي البرغل كويس جدا. برضك البصل اللي انا حطيته، انا حطيت كمية كبيرة، حبيتي تزودي عن الاربعة وتحطي 5 مفيش اي مشكلة. المهم ان انتي البصل ده هتصفيه كويس. تمام. هتحطي التفل بتاع البصل، ولكن الميه بتاعته ديت هنستبعدها خالص عن وصفتنا. اهم حاجه هتكتري اي حاجه، ماشي. عادي مفيش اي مشكله، ولكن اهم حاجه التصفيه كويس جدا. مش عايزين ندخل نسبه ميه في قلب المكونات بتاعتنا عامه يعني. تمام. بدأت هنا بقى ايه، هضرب اهوت وانعمه خالص، وبعد كده ايه هصفيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم احسن ما بين أيدينا، اللهم آمين. هنا كده كان تمام الحمد لله. هبدأ بقى هو تصفيه. حبيت ان انا برضك اعمل كل حاجة قدامك علشان خاطر تبقي انت شايفة انا شغالة ازاي، وعشان خاطر برضك الخطوات ديت بتفرق مع كل واحدة، حتى لو هي لسه مبتدئة بتفرق جدا معاها. عايزة اقول لكم بقى، النص كيلو بتاع صدور الفراخ ديت، والله يا بنات رمت معايا كمية تحفة فوق الممتاز. فعلا أكلة جميلة موفرة. الحمد لله الحمد لله. فرحت عيالي. تمام. انا كنت كده كده بعمل كفتة الفراخ يعتبر شبه طريقتها يعني وكده، ولكن الطريقة هنا فيها تكات جديدة كده مختلفة مميزة. تمام. هتطلع لك نتيجة تحفة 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 تحفة. هنا هو بصفي جامد جدا البصل. بص بقى، هبدأ اخد البرغل
بالبصل برضك، واروح ضرباهم ينعموا معايا. اهم حاجه لازم انعمهم هما في الاول علشان خاطر تكون زيها زي البانيه لما يجي ينعم معايا واضربه كده في الكبه، فينعم كله معايا، ما يبقاش فيه ايه حاجه باينه ظاهره خالص ان انت حاطه اي حاجه. تمام. هنا حطيت الدهن معاه برضو يساعد على تحريك الكبة عامة. تمام. بصي انت عشان خاطر ما تطوليش على نفسك كتير، خدي شوية شوية من البرغل ونعميه. نزلت عليه برضو بالتوابل عشان خاطر ايه آه تندمج كده كويس معاه عامة. بعد ما نعمتها كده بدأت ان انا انزل بقى بالايه بالصدر الفرخة عامة في الاخر برضو بقى علشان اتاكد اذا انها نعمت معايا والكل بقى كله يعتبر زي بعضه. هرجع هقسم الخلطه ديت عامه، هرجع العجين او العجينه عامه هرجع اقسمها واحط كل نص لوحده فيه الكبه علشان اتاكد ان كله تجانس وكله ناعم معايا والكل بقى تمام، مفيش فرق ما بينه وبين يعني البرغل مش ظاهر معاه خالص. هنا هو تقسمها، ولما اقسمها بقى هبدأ ان انا احط تاني ايه الخمس معالق من اللي هي المعالق بتاعه الشاي نشا. يبقى احنا متفقين كده مع بعض، كل النشا اللي انا حطيتها الكمية، حطي 5 معالق من اللي هي معلقة الرز اللي احنا بناكل منها، 5 معالق نشا مليانين كده حلوين. تمام. هنا بقى جبت علبة كده كانت موجودة كده عندي، علبة تلاجة كده، بدأت ان انا ايه احط فيها العجينة كلها واقسمها زي ما انا قلت لكم. تمام. وبعد كده هبدأ ان انا اضربها تاني عشان تنعم اكتر. الحتة دي مميزة جدا، خليكم معايا للآخر. علشان بجد هتفرق معاكم. الخطوات اللي انا بعملها هتفرق معاكي هو في الطعم، هتفرق جامد جدا. في الوقت ده بقى هنا انا حطيت النشا بقى، بس المقطع ساعتها مش عارفة هي ما جابتهاش ليه. كان ورا ظهري بقى البوتاجاز كنت مشغلاه على الفحم يا بنات، عامله كده كام قطعه فحم مولعه عليهم علشان خاطر انا عايزه افحم واعمل العجينه ديت اخليها متفحمه كويس جدا. اعمل لها عمليه كده ايه اللهم صل على حضره النبي، عمليه تبخير كده تحفه، تديني نكهه وطعم وريحه مميزه. هنا طبعا ايه عايزه اقول لكم انا برضو ما سبتش هحط بقى ايه معلقتين كده من الزيت حلوين في الاخر، مش هحطهم معاه وهي بتضرب، لا في الاخر. عايزه اقول لكم طبعا الكبه بتاعتي كانت مليانه، يعني انا خليت بنتي جنبي مسكتها كده بالسيليكون وحاولت تطلع لي منها كل حاجه. هنا بقى جهزت اهوت الفحم بتاعي، بدات ان انا احط الفحم بتاعي وهبدا بقى ايه احط الماده الدهنيه بتاعتي. ويا سلام الماده الدهنيه بتاعتك لو دهن ده، فاكرين الدهن اللي احنا كنا مسيحينه مع بعض؟ هبدا ان انا احطها. بصوا بقى واغطيه. بصوا بقى غطيته تغطية محكمة جدا، شوفوا بقى يعني مفيش منفس للفحم انه يخرج. عايزة اقولك بقى اخدت ريحة تحفة فوق الخيال، بجد كانت مميزة جدا. عايزة اقولكم كنت شايلاها قبلها يعني، فالبخار اللي كان مكتوم فيها كان طلع اصلا، بس كان ما شاء الله تشبعت بالريحة والدنيا كانت تمام. بقلبها كده برضك عشان خاطر ايه ادمج الريحة كلها مع بعض. هنا بقى جبت الايه الكيس الحراري اللي احنا بندخله الفرن يا بنات، ماشي. جبت كده الكيس وبدات ان انا ايه احط. نسيت اقول لكم ان انا من ضمن الحاجات اللي انا حطيتها حطيت بيكنج باودر. ده اهم حاجه انا نسيت اقول لكم صحيح، حطيت بيكنج باودر جنب النشا، عشان كده برضو كان يعني حاسه ان كان في حاجه ناقصه. حطيت بيكنج باودر يا بنات. هنا هو ببدا ان انا ايه اعملها كويس عشان خاطر الفها.
وبعد كده ايه، عايزه اقول لكم بقى ايه، العيال رايحين جايين عليا يا بنات وانا في المطبخ، يا ماما انت هتعملي ايه؟ قلت لهم في الاخر هقول لكم. يا ماما بالله عليكم قولي لنا. قلت لهم في الاخر هقول لكم، انا المهم ان انا هبهركم. في الاخر بقى تدوقوا وتشموا. بقوا جايين رايحين جايين بيقولوا اصلا احنا شامين ريحه التوابل مع الكفته اللي انا عاملاها ديت. تحفه تحفه فوق الخيال. عايزه اقول لكم، حد هيخش ويقول ده لانشون، والله يا بنات حرام نظلمه لو قلنا عليه ده لانشون. لا، ده مش لانشون خالص. هي ممكن ان انت تعملي الطريقه دي فعلا تكون لانشون، ولكن حرام ديت يتقال عليها بني بارد، او صدور فراخ بارده، لحمه بارده. يتقال عليها كلام يعني، هي عايزه لها حتى اسم تاني، يعني حاجه كده تحفه. لفيته كده والدنيا بقت محكمه. جبت بقى عندي ورق سلوفان او ورق المونيا، هبدا برضو ان انا الفهم كده ويبقى الدنيا ايه محكمه. برضو ورا ظهري كنت انا ولعت على ميه بقى مغليه. ماشي، يعني انا ميه متولعه وحط عليها ايه، مصفى، عشان احط ايه الحاجه بتاعتي ديت تستوي إيه في البخار. هنا اهو جبت المصفى بتاعتي وبدات ان انا احط فيها. وعندي الحله بتاعتي ما شاء الله كانت ايه، الله اكبر يعني عليها، كانت بتغلي. هنا بقى جبت كيس عادي خالص ورحت حاطه فيها بقيه الكميه بتاعتي. شوفي بقى من نص كيلو، ركزي معايا، من نص كيلو بانيه او صدر فرخه نص كيلو، تمام. عملت منها 2 رول من البانيه البارد. تمام، والله تحفه وموفره جدا يا بنات، عن انك تجيبي بقسماط او تجيبي ايا كان ايه. موفره موفره. ماشي، وعايزه اقول لكم كنا الحمد لله وشبعنا. وكان شلت رول في الفريزر بعد تسويته، شلته في الفريزر عادي، حطيته في علبه تلاجة وعينته في الفريزر ليوم تاني بقى نعمله عامه. هنا بقى بدات ان انا اعمل ايه، زي صوابع الكفته، او نقول صوابع السوسيز، بس باللحمه بصدور الفراخ. عايزه تسميها زي ما تسميها، المهم ان انت هتعملي كميه وعدد كبير. تمام. وكنت ايه بفكر بقى اروح اعمله في برضو حمام البخار واسويه. رجعت قلت لا، ده انا قايله لهم وفي تحدي ما بيني وبينهم ان كذا وجبه، ولازم يكونوا الوجبات ديت تكون مميزه وطعمها خرافه. قلت خلاص انا هعمله وادخله الفريزر يجمد كده بتاع ساعه، وبعد كده هخرجه بقى ايه، نشوف هنعمل بيه ايه عامه. هنا بقى كنت ايه بلفه كده عادي وبعمل اهو زي ما انتم شايفين، عدد من الصوابع كمية كبيرة. تمام، احنا استكفينا على العدد دوت. وقالت جنبيها بطاطس، وكان اليوم كان لذيذ جدا، وكانت وجبة غدا ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك يعني. ربنا يديمها علينا نعمة محفظة من الزوال. كان طعمها جميل وخرافة، وفي نفس الوقت فرحت العيال، وكنت الحمد لله قد التحدي. وفعلا كلهم بلا استثناء بقوا يقولوا يا ماما لا انت كمان تعدي عن ال10 من 10. ما شاء الله النتيجة كانت مبهرة وحلوة وجميلة جدا. دخلتها بقى الفريزر وبعد كده خرجتها. هنا بقى بعد بالظبط ساعة يا بنات من التسوية، هنا كان ساعة الا ربع، واتأكدت ان هو استوى الحمد لله. وسبتها كمان ربع ساعة، غطيتها اهوت وسبتها ربع ساعة كمان. وهرجع بعد الربع ساعة اروح شايلاها واشوف بقى احنا هنعمل ايه. يبقى كده انا ايه عملتها بتاع ايه، بتاع ساعة بالظبط. تمام. هنا بقى برضو اليوم مش هيعدي كده بالساهل، فجيت قلت علشان خاطر اعلي التست يبقى لازم اعمل لهم جنبيها عيش. تعالوا اما نشوف هنعمل مع بعض العيش ازاي. فانا جيت قلت ايه هعمل لهم اللي هو العيش الشامي. تمام. وعلى ظهر صينيه واسويه على النار من فوق. ولكن برضو الفكره جات لي ان انا لا اعلي التست واعلي الريتم بتاعنا ونعمل حاجه احسن بكتير. حطيت هنا الدقيق بتاعي، كان ما شاء الله انا عشان اعرفكم ان انا ما كنتش عامله حسابي خالص على موضوع ان انا والله العظيم يا بنات اعمل العيش دوت. انا بقيت اجمع من كل حته شويه دقيق. تمام. حطيت الخميره، حطيت معلقتين سكر، حطيت رشه ملح وبس، وعجنت العجينه بتاعتي. كوبايه ميه جنبي، هاخد ده كوبايه الميه الا معلقتين منها، او نقول الا بق من الميه، بق صغير كده. تمام. وهوريكم برضو كوبايه ما فيهاش الا حبه صغيرين، ما اخدتش اكتر من كده اهو. اخدت بس ايه نقطتين على ايدي وخلاص وعلى كده.
بدأت ان انا بقى ايه، قلت انزل كده العجينة هنا وابدأ ان انا ايه اعجن العجينة تاني. عامة انا طبعا ما عنديش دقيق تاني ان انا افرد عليها العجينة لما اجي اعمل العيش، وانا كده كده اصلا مش عايزة ان انا افرد على دقيق عامة، ولكن قلت ايه، العجينة فيها تلزيق بسيطة فانا عايزاها بالطريقة ديت، وفي نفس الوقت انا هروح فرداها على كيس من الاكياس التلاجة. ماشي، فضلت اضرب كده في العجينة لغاية اما تنعم معايا خالص وتندمج معايا وتكون كويسة وحلوة. سبتها ترتاح بتاع ربع ساعة. اه ربع ساعة، يعني سيبيها ترتاح من ربع ساعة لنص ساعة، وبعد كده ارجعي بقى ابدأي ايه قطعي لقم بقى كده على قد الرغيف اللي انت عايزاه، وابدأي ايه اشتغلي عليها على طول. بدأت برضو قلت ايه، بما ان انا هعلي الريتم، بدأت بقى اشوف الشوفان اللي موجود عندي، اخدت منه شوية، وحبة البركة اخدت منها شوية، وبرضو اخدت من السمسم، علشان خاطر انا هعمل بقى حاجة مميزة ومنها فايدة للعيال، ومنها تكون اكلة زي ما انا قلت لكم، اكلة مميزة، واكون انا قد التحدي اللي هم كانوا عاملينه معايا. هنا بقى كان العصر الحمد لله أذن بقى، وصليت العصر والحمد لله الدنيا بقت تمام. رحت بقى بدأت ان انا ايه، اخبز العجينة بتاعتي بقى. هنا كنت بجيب بقى كيس التلاجة يا بنات، بدأت اجيب بقى السكينة اقطعها من الاطراف كده، وبدأت بقى افرد العجينة بتاعتي. كده احلى طريقة لفرد العجينة، ولا انت هتحطي دقيق تحت العجينة وتزودي كمية دقيق والكلام ده وكده، ولا اي شيء. بدأت افرد العجينة بتاعتي يعني ايه، على قد ما انا عايزة. عايزه اقول لكم كنت سايباها بتاع نص ملي، الارتفاع بتاعها نص ملي، لان انا عارفه ان العجينه بتاعتي هتنفخ بعد كده وهتزيد عامه، ولسه لما تخمر كمان. وغطيت العجينه التانية علشان خاطر ما تنشفش مني. هنا بقى بصوا كنت بقطع، انا هعمل كذا شكل عامه في العجينه دي. بصوا اخر ما زيت رحت شايلاها. بجهز بقى طبق جنبي فيه ميه فقط، تمام، وببدأ كده املس على الوش بالميه على الرغيف، وبعد كده بحط ايه حبة البركة بقى او السمسم او ايا كان، علشان خاطر تلزق في العجينة ما تقعش مني. فاهمين الفكرة في ايه؟ اهو. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. مم. كده كان اسهل لي، فبدأت ان انا بقى ايه زي ما انتم شايفين كده احط بقى اهوت اللي انا عايزاه كله، وارجع ابططها تاني علشان بحس ان هي ايه، بعد ما بقطعها انها بتنكمش وكده. طبعا هنا مطران بتنكمش، يعني كانت عايزه لها انها ترتاح ازيد من كده، ولكن احنا طبعا مش عايزينها ترتاح اكتر من كده، لان خلاص كان الوقت ايه، بمعنى اصح عدى خلاص، وعايزين ننجز عامه. بدات اهوت خلاص. بدات بقى بصي ديت بقى ايه، انت التكات بتاعتك ديت، وانت بقى ايه حسب ما انت حابه تعمليها. انا بديك الفكره وانت حره، ممكن تجودي عليها وممكن انك تعمليها احسن من طريقتي بكتير، ولكن هي الفكره بتبقى موجوده، فانت انك تاخدي منها وخلاص. هنا بقى كنت خلاص بقى الربع ساعة اللي ايه اللي انا كنت قلت لكم عليه، قفلت كده على النار خلاص، وكده الدنيا تمام. بص بقى انا برضك مولعة على تاني ايه من البتاع دوت من الفحم. هنا بقى حطيت من الفلفل المهروس اللي انا كنت هرساه معاكم، بصوا ما شاء الله ولا جراله اي حاجة، وعسل اسود. انا بموت في حاجة اسمها عسل اسود. وهنا بقى عندي بابريكا مدخنة،
بص بقى احنا عمالين من اول ما عملنا الوصفه ديت واحنا عمالين ندخن تدخين فيها تحفه. هنا بقى وانا بفتح مش عايزه احلف، ولكن بجد ريحه عمري ما شميتها في حياتي، بس كانت ريحه مميزه، ريحه تحفه بجد. ريحه بص سخنه. المفروض ان انا بقى ان انا يعني مثلا لما طريقه اللانشون بنروح نجيب اللانشون بعد ما يستوي ندخلها التلاجة تبرد ماشي وتتماسك والدنيا تبقى تمام، وبعد كده نبدا ان احنا ايه، بعد ساعتين ثلاثه كده نبدا ان احنا نقطعها. لا ده كله على السخن ماشي، وده كله ايه على السريع وعمالين ننجز تمام. طبعا الخلطه اللي انا عملتها اهوت بدات ان انا ايه اديها اللون بتاعها ماشي، وبعد كده هنرجع تاني ندخنها تاني ماشي. عايزه اقول لكم التيست تحفه يا بنات، والله يا بنات جميله جدا جدا جدا، جربيها وصدقيني هتدعي لي ومش هتندمي. وصدقيني موفره جدا جدا جدا. ادي نص كيلو من البانيه او صدور الفراخ، وعليها كوبايه حلوه من البرغل كده، واعملي وهتديك الكميه ديت. انا عملت اهوت الطريقه قدامكم، وهي دي الكميه اللي اديتها لي، غير الصوابع اللي احنا عينينها في الفريزر لغايه دلوقتي ما طلعناهاش. بصوا بقى، وبدات اغطي تاني عشان نعلي الريتم بتاعنا. في الوقت دوت كنت انا ولعت بقى على فرن الكهرباء خليته يسخن علشان ياخد اللون بتاعه التحفه ماشي، وهيكمل عمليه التبخير في الفرن. هو بياخد معانا لون كده تحفه. انا بقى اهوت بشيل الغطا من عليها وادخل. هو اصلا كده الشكل بتاعه ولونه بيتحدث عن نفسه بجد، تحفة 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 تحفة. هنا هو بعد ما اخد اللون بتاعه الجميل المميز، تعالي بقى هنا نشوف هنعمل ايه في العجينة بتاعتنا. هنا عليت ولعت على النار وسخنت الزيت بتاعي ماشي، بس مش هنوصل الزيت بتاعنا لدرجة ان هو يكون مقدوح، مش سخن قوي تمام. انا هنا مسرعة الفيديو، ولكن انا لما جيت حطيته كان الزيت بتاعي سخن، بس مش لدرجة ان هو زي ما انتم شايفين كده تمام. بدأت ان انا بقى ايه بعد ما حطيت كده العجينة بتاعتي، ببدأ ان انا ايه اقلبها كده واقعد ارش عليها ايه الزيت كده وهو سخن علشان ينفخ يعني. هنا كنا بنختبر اول قطع تمام، عشان كده انا مرضتش احط ايه بقيه العجين. عايزه اقول لك بقى في الوقت دوت انا بختبر الزيت بتاعي، انا ما عنديش المقياس بتاع درجه الحراره، ولكن هنا انا بقى اختبار للزيت هنا بتاعي، وانا بقى ايه بجرب فيه واحده. اول لما احس ان الزيت بتاعي ساخن ودرجه حرارته عليت ببدا اهدي النار، يعني انا ايه ببدا امسك مفتاح الغاز وشويه اهدي وشويه اعلي، شويه اهدي وشويه اعلي، لان انا مش عايزه برضو العيش بتاعي يتملي زيت ويشرب زيت. فاهمين الفكره في ايه؟ قرب ما بنزله يبقى نازل على الهادي، قرب ما انا هطلعه يبقى لازم على درجه حراره عاليه علشان خاطر في الطلوع ما يشربش زيت. بصوا بقى الرغيف بينفخ ازاي، منظره تحفه بجد، وطعمه احلى يا بنات. عايزه اقول لكم طعمه كان شبيه جدا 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 من الكرواسون تمام، تحفه وجميل ومميز. ومع الاكله اللي انا عاملاها دي موديها في حته تانية بصراحه. لا الاكله دي انا هعتمدها وهعملها على طول، ولما احب اوفر واحوش منها هعملها، لانها فعلا موفره وجميله جدا. طريقه ان انا اقعد اعمل عليهم كده بالزيت دي طريقتها حلوه بتنفخ معايا العيش. لو وصلت معايا لغايه هنا يا قلب اختك ما تنسينيش باللايك والاشتراك بتاعك علشان خاطر بيفرحني وبيدخل السرور على قلبي. بصوا بقى ركزوا معايا في الحته اللي هي عملت بالونه كبيره دي. اللقمه دي علشان خاطر كانت سمكها كان كبير، ارتفاعها كان كبير وخمرت بقى وقعدت وقت فخمرت بزياده. فما شاء الله نفخت بزياده. فاهمين الفكره في ايه؟ يعني لما تريحي العجينه بتاعتك بعد ما تقرصيها كمان هتديكي نتيجه تحفه احسن من الاول كمان. وعايزه اقول لكم مشبعه جدا وجميله جدا.
التليفون ظالم بجد، اللون بتاع العيش والله يا بنات ظالمه فعلا بجد، لان لونه كان في الوقت ده جميل جدا. انا متهيألي عمري لو انا دخلته جوه في قلب الفرن، عمره ما كان هياخد اللون المميز والجميل والموحد دوت بنفس اللون كده بالطريقة ديت في الفرن. هنا في الوقت دوت بقى بدأت ان انا اعلي النار علشان خاطر ايه اشيله، ويكون لما يطلع معايا ما يبقاش شارب زيت ولا اي حاجة. هنا بصفي كويس جدا. هنا بقى عملت برضو ايه عيش كده مطول علشان خاطر يبقى انا عملت الاشكال كلها عامة، ما حرمناش نفسنا من اي حاجة. فالتقطيعة دي بتاعتك انتي حسب ما انتي عايزة، يعني ممكن تاخدي العجينة نفسها وتعملي هي نفس الطريقة، ولكن تكون مدورة، رغيف مدور عادي. تعالوا بقى اما نشوف هنعمل ايه. اخدت قطعت كده حلقات من البصل والطماطم، ورحت حطيت لها من الصوص اللي احنا عاملينه العسل بالفلفل الاحمر المهروس، باربيكيو ايه بالبابريكا المدخنه. ماشي، وزودت فلفل وكمون وملح، وبدات ادمج كل دوت، وهبدا احط عليه وارصص عليه الكفته الصوابع او السوسيز اللي هو البانيه الصوابع، وندخله الفرن بقى. اديت لهم كده رشه برضك، بحيث ان هو ايه ياخد من نفس الطعم. تعالي بقى بصي هنا واتفرجي بقى على الجمال، بجد بيتحدث عن نفسه. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بصي بقى، وجبة غدا تحفة، واستاهل فعلا ان انا انجح في التحدي اللي عيالي عملوها لي ولا لا. كفاية بس اللون والمنظر، ما شاء الله عليه. هنا بصوا اهو. هنا بقى حبيت ان انا اقطع لكم الرغيف كده وابين لكم هو عامل ايه من جوه. بدأت كده حطيت خضرة بقى اللي انت عايزاها تحطيها. بصوا، تحفة يا بنات تحفة. عايزة اقول لكم ممكن يتعمل الوجبات ديت في حفلة، في عيد ميلاد، في ايا كان ايه، هيبقى تحفة وجميلة جدا، والاطفال هيفرحوا بيها عامة. حطينا برضك من الصوص اللي احنا عاملينه. مم. الوقت اللي انا بعمل فيه دوت كان الفرن محطوط فيه الصينية عامة، وكنت منتظراه كده كده ان هو ايه يستوي واطلعه من الفرن. انا بقى كنت برصص العيش عامة، وكان ما شاء الله المنظر تحفة يا بنات، ما شاء الله عليه. هنا بص بقى الكفتة طلعت اهيت ما شاء الله، الله اكبر عليها. بوريكم ازاي مستوية وجميلة بصي، تحفة تحفة والله سخنة، وكنت بحاول ان انا فعلا اوريكم حلاوتها وعامة وطعمها، كل ما اكل حتة اخد التانية.
بجد جربوها صدقوني حلوه وجميله جدا، ومش هتندموا ان شاء الله في عمايلها. قلمت معانا كميه زي ما انتم شايفين جميله وحلوه، تنفع في عزومات جنب اي وجبات، تسند معاكي عامه. ما شاء الله عليها. هنا برضو بدأت ان انا اقطعها لكم كده اللي هو الصابع الصغير، عشان بقولك ان انتي تقدري تقطعيها بالنفس اللي انا قطعته كده حلقات صغيرة، وتقدري تعمليها مع بيض مقلي تحفة، بقطعة كده سمنة بلدي كده، وتحفة وجميلة، وتاكليها اكن بالظبط السوسيس. حسب بقى الطريقة اللي انتي حابة تعمليها، بعرفك ان ينفع تعمليها سوسيس، تمام، وهتبقي متمكنة فيها وحلوة وجميلة جدا بإذن الله، وترمي معاكي اكتر لما هتعمليها سوسيس وتقطعيها بالحلقات ديت، مع انك انتي بقى بيضتين وتفطري بيهم كده على الصبح كده، برضو هيبقى جميل وحلو ان شاء الله. والفيديو كده بتاعنا كان خلاص، الحمد لله، اللهم لك الحمد، ربنا يديم علينا نعمة واحفظها من الزوال ان شاء الله. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.